انا تعبت من كثر ما بدخل. لا ماني، لا تأشر لي، ماني مهدي، والعجب منيح والما عجب لاجري. ماني مهدي وماني اخلاقي وماني محترم وماني داير بالي على حالي، وبدي احكي كل شيء. عندنا 3100 مريض سرطان، كل يوم عم بتزيد الاصابات. بعد الزلزال صاروا 1100، هدول قاعدين بس عصافير عم تنخنق وبتموت. عم شد على طنيبتي لانك انت خنزير. انا عم بعمل لبري نفسي امام رب العالمين. وقت اللي بدي جد الجد بده يتغير التعامل. ما هو يعني اذا اعلامي بقعد بسولف وبعلك على فلان، قطعتوا النخوه من رؤوس الاعلاميين كلياتها، لانه بيخاف من قيل وقال. وانا بقول لكم كل زملائي طلعوا اشتغلوا، حط كلام الناس تحت صرميت.